السلام عليكم. الحكومة المغربية قررت أنها تزيد معاشات المتقاعدين بنسبة 5%. باغي تفهم أكثر؟ بقى معنا على صفحة أجي تفهم البنك. سبق الحكومة المغربية أن صادقت على مرسوم كيقتضي أنه تزيد معاشات المتقاعدين اللي ما طرأ عليها أي تعديل منذ سنوات بنسبة 5%. هذا القرار غادي يستفد منه أكثر من 600 ألف متقاعد من القطاع الخاص، وهذه الزيادة غادي يكون عندها أثر رجعي اعتبارا من يناير 2020. إذا حسبناها غادي نلقاو أنه كاين 34 شهر غادي يستفدوا منها المتقاعدين. باش تفهم أكثر ابقى معنا. كان المجلس الإداري للصندوق الوطني للضمان الاجتماعي اللي ترأسه أخيرا وزير الاقتصاد والمالية نادية فتح العلوي اقترحت تفعيل الزيادة في المعاش التقاعدي بنسبة 5%. وهذه الزيادة غادي يستفدوا منها المتقاعدين في القطاع الخاص فقط وليس القطاع العمومي، وهذا الشيء في ظل ارتفاع التضخم اللي بلغ واحد النسب عالية. هذه الزيادة الإخوان غادي تكون لا تقل عن 100 درهم في الشهر. يعني إلا خدينا المتقاعدين اللي كيتخلصوا تقاعد قليل وضربناه في 5% ولقينا باللي يلا غادي يستافد من مثلا 20 درهم أو 30 درهم، فالحكومة قررت أنه تعطيهم على الأقل 100 درهم. وبالتالي فإن حتى يعني الرابيل اللي غادي تخليهم هذا الشهر غادي يكون على الأقل اللي هي 3400 درهم. وهذا القرار غادي يستفد منه أكثر من 600 ألف متقاعد من القطاع الخاص. كان من المفترض أنه هذه الزيادة تكون سنة 2020، لكن بسبب التكلفة المرتفعة تم تأجيلها إلى حدود هذه السنة. كنتمنى أنه تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وما تنساش أنك تبارطاجيه لتعم الفائدة. تحياتي.